قداش تلبس في ساقيك؟ 48 demi، صغيرة رجلي. بالحق normalement 50، 56، 53، اكثر من 50 لازم. voilà، طولك قداش؟ 2 متر 16. 2 متر 16، تبارك الله. محتاج لهم انا 16. 16، اما ساقك لا، بالحق ثم برشا عباد يقولوا لي صالح شبيه ساقك صغيره، يعني c'est pas normal. هو بالحق c'est pas normal. انا كي كنت قبل صغير ساقي كبيره. ما تمشيش حافي؟ نمشي برشا حافي، ونكوروا حافين ونعمل كل شيء ونلعبوا في الشارع نهار كامل، لا جانا لا سفاح ولا جانا حتى حد. مريولك ولا les vestes ولا كذا، فما حاجات تطلعهم طليعه؟ Bon، هذا المريول، هذا ال veste هذه oui، اما برشا حاجات نطلعهم. تطلع عجبته blouson عند Dolce Gabbana، مشاو عم il a payé 10 000 euros زايدين باش عملوا له هذا، باش طولوا له في les manches. صحيح ولا انا غلطه؟ صحيح. اي voilà، اش تحكي.